السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أول شيء قبل ما أبلش أحكي بأي موضوع بحب أعرف عن حالي. معكم سارة من الجزائر، يعني أنا جزائرية entre parenthèses. باغي نهضر في واحد لو بروبليم اللي صاري، مي غادي نهضر بالسورية باسكو إليا دي بيرسون من سوريا هنا عندنا في الجزائر ما يفهموش هضرتنا، وهذا من حقهم باسكو هضرتنا صعيبه بزاف وما كانش اللي يفهمها غيرنا حنايا. لا فيريتي هذه. بسم الله. الموضوع اللي بدي اعالجه هو المشكله اللي صايره بين الشاب الجزائري والشاب السوري. مشان شو يا الله؟ مشان البنت الجزائريه. ماشي حلو. اول شيء ببلش احكي فيه عن ابن بلدي، يعني عن الجزائر. هالايام صرنا بنشوف بعض المناشير على الفيسبوك وبعض الفيديوهات سواء على الفيسبوك او على اليوتيوب بيحكوا فيها عن الشاب السوري انه تارك بلده بالحرب وهيك وجاي هون عم يستلى وبيطلع مع البنات الجزائريات وما بعرف شو من هذا الحكي. يعني بقول الشاب الجزائري اذا عن جد انه جزائري حاكي هيك فبقول له ما بيصير هيك، لأنه نحن كمان لما كان عنا هون العشرية السوداء، لما كانت عنا الثورة الجزائرية الاحتلال الفرنسي، يعني نحن في من أهالينا ومن ناسنا اللي راحوا طلعوا على سوريا وعلى ليبيا وعلى تونس وعلى المغرب على غير كثير دول ثانيات، وهن رحبوا فينا واستقبلونا وعلى العين وعلى الراس كمان. فما بصير نحكي هيك عليهم، لأنه هذا الشيء قدر الله وما بنعرف إمتى بعيد الشر يمكن يصيبنا مثل ما صابوا أو أكثر. يعني هذا يعني قدر الله وما حدا بيخالف قدر الله. أما عن الحكي هذا إنه البنت الجزائرية طلعت وراحت وعملت وساوت وهيك وهيك من هذا الحكي، بدي أقول لك كلمة واحدة يا ابن بلدي. أنت قبل ما يصير هذا الكم الهائل والعدد الهائل من السوريين عنا بالجزائر من قبل، يعني كنت بتروح تتجوز الأوروبية وتترك بنت بلدك. مشان شو؟ مشان وراء، يعني الوراء الأوروبية أحسن من بنت بلدك، فضلت الوراء على بنت بلدك. بس البنت الجزائرية ما طلعت لا على الفيسبوك ولا على اليوتيوب مشان تحكي عنها وتدنس شرفك، ماشي؟ لأنه نحن البنات ما أن شيء غالي علينا وأهم عندنا غير شرفنا وسمعتنا. يعني أنا شخصياً ما بحب حدا يقرب على شرفي ويدنسه، ولا حتى أنا وصل حالي أني دنس شرفي أو حدا يحكي عنها. فما تيجي أنت يا جزائري يا ابن بلدي عراسي طبعاً تحكي أنه البنت الجزائرية بلا شرف تاركة ابن بلدها وراكدة ورا السوري. البنت الجزائرية ما بتركض ورا حدا، خليها براسك، ما بتركض ورا حدا يا سوري أنت. نحن البنات الجزائريات الشريفات العفيفات اللي بنات ناس وعالم ما بتركض ورا حدا، لا سوري ولا جزائري، ما بتركض ورا حدا. اللي بدها اياه بتحبه تخليه هون بقلبها، بس ما بتركض وراه. إذا بده إياها هو بيجي، هو اللي بيركض وراها، لأنه الشاب هو اللي بيجي للبنت، مو البنت هي تطلب الشاب. وأنا عم بحكي وبرجع بعيد لكم، عم بحكي عن البنات الطاهرات العفيفات، بنات ناس وعالم، مو حيالله بنات، لأنه هالحيالله بنات مو موجودة بس هون عنا بالجزائر، عيني موجودة هنيك بسوريا كمان، ماشي؟ موجودة هنيك بسوريا وموجودة بلبنان وموجودة بكل العالم، مو بس هون عنا بالجزائر. وين ما بتروح بتلاقي هالشكيلات. فأنا يعني ما عم أحكي عليهم، الله يهديهم بقلبهم، الله يهديهم بس هيك. وبدي أقول شغلة كمان، إنه يا شاب جزائري ويا شاب يا سوري، انتو شعب واحد، معروف إنه نحن شعب واحد، ما في فرق بين جزائري وسوري. مشان بنات بصير مشاكل، يعني عن جد شغله بتحط العقل بالكف. مشان بنت بتصير مشاكل، بصير الشاب السوري نازل بهدله بالجزائري والشاب الجزائري نازل بهدله بالسوري وما بعرف شو. ايش هاد؟ وين صرنا نحن اخوه ونحن ايد وحده. خلوا هذا الشيء هون بروسكم وبعقولكم وبقلبكم كمان.
مثل ما بيحكوا. إذا كان الجسد الجزائر فالروح سوريا، والعكس صحيح. فبقول لكل سوري موجود هون بالجزائر، أهلا وسهلا فيك يا خيو، وأنت ببلدك، هاي بلدك الثاني وعراسنا والله. مثل ما بيحكي المثل السوري تبعكم، صدر البيت لإلكم والعتبة لإلنا. خيركم سابق، ونحن ما عم نرجع لكم خيركم ولا شيء، انتم ببلدكم عن جد عم بحكي، والشعب الجزائري بحبكم عن جد، وهدول بدهم يساووا فتنه وبدهم يخلوا في مشاكل بيننا وبينكم، بعد ما صارت مشاكل بين السوريين والاردنيين واللبنانيين وغير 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 وغير. فانا ما حطيت هالفيديو ولا رح احط هالفيديو مشان انزل بهدله لا بالسوري ولا بالجزائري او اعمل مشاكل، لا، بدي اوصل لكم فكره للشاب السوري للشاب الجزائري انه انتم شعب واحد وايد وحده، وهدول اللي عملوا هيك وعم ينشروا هيك لازم نوقفهم، ولازم نقول لهم انه نحن بنرد عليهم هيك، انه نحن ايد وحده، ما تجي انت تساوي الفتنه بيناتنا. شو عرفنا؟ يمكن هذيك الصفحه مو للجزائري، يمكن شي حدا من دوله ثانيه، ويمكن هذيك الصفحة كمان مو لسوريا، يمكن شي دولة ثانية بده يشب الفتنة بين الناس اللي عايشين هون. خلونا نكون ايد وحدة ونبرهن لهم ونبين لهم انه نحن ما بنسمح حكي هيك بس، نحن بدنا شي بنشوفه، والشي اللي عم نشوفه الحمد لله انه الشاب السوري والجزائري هيك ايد وحدة ما بيتخانقوا مشان بنت. والبنت الجزائرية هي حرة مين تختار، مثل ما الجزائري حر ومثل ما السوري حر. المهم إذا كانت البنت الجزائرية مع الجزائري فهذا ابن بلدها أكيد رح يصونها ورح يحبها ورح يخاف عليها، مثل ما هي رح تحبه وتصونه وتخاف عليه. نفس الشيء مع السوري، إذا كان مع البنت الجزائرية بتمنى بإذن الله يصونها ويحبها ويخاف عليها مثل ما هي بتحبه وبتخاف عليه وهيك شغلات. فهذا كل شيء اسمه نصيب، يعني في سوري متجوز جزائري وفي جزائري متجوز سورية. هذا كل شيء بدل على شو؟ بدل انه الشعب ايد وحده، انه هدول الشعبين ما في خلاف بيناتهم، وهذا الشيء شرف لنا كلياتنا. بحب اقول لكم ان شاء الله ما كنت تقلت عليكم او زودت بالحكي او انفعلت. ديروا بالكم على حالكم، لا تخلوا حدا يلعب بعقلكم، فإلنا عقل خلونا نفكر قبل ما ناخذ أي قرار، قبل ما نحكي أي كلمة. ماشي؟ يلا سلام، ديروا بالكم على حالكم، باي.